كان بلحق لك غسيل وطوي غسيل. عامل لي شيخ شبيب. شو لكن؟ وشايف حاله علي كمان، والله لابق له. اهلا يمي، سلم هالديات. يعطيك العافية. اهلا يا حبيبة قلبي، الله يعافيكي. لو تعرفي يمي امبارح كل الليل بشو كنت عم فكر. بشو؟ كنت عم فكر انه لو الله سبحانه وتعالى بيرزقك شي صبي، بس شو يعني صبي يكون قبضاي مثل بيو. ها؟ ايه ان شاء الله، بس مش هلا. يا شحاري أنا ليش مش هلا؟ بدي ارتاح شوي، مش شايفة حوراء كيف تعبتنا؟ ما تغلطيش يمي، ما تغلطيش، لازم تخلفيهم ورا بعض حتى يربوا مع بعض. بعدين المثل قال خلفيهم على جهلك وربيهم على مهلك. حبيبتي ان شاء الله ان شاء الله. شو بك يمي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. يا زينب شو فيه يمي؟ زينب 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 قومي يمي، قومي. تعبانة. قومي يا حبيبتي، قومي لياخدك لجوا، قومي. الله يسمي عليكي. بسم الله بسم الله بسم الله، حولك وحول.